العيد جميل. كل سنه وانتم طيبين يا حبايبي. عيد سعيد عليكم. عيد طيب يا كوع. حبايبي حبيبه بابا حبيبه بابا. ماما مالك يا ماما مالك؟ بقى اول كوبايه شاي بلبن اشربها بعد رمضان تنسى علبه الكحك. كحك يا ماما. معلش يا ماما. روح هاتها بقى من الشاليه. اروح يا ماما؟ انت مش عارفه احنا عشان نوصل هنا انا عملت انا واخد قرض. انت فاكره انا جايين عادي؟ احنا جايين ماشي يا ماما. ابعت كوكيه تجيبها. روح يا كوكيه يلا روح. اجيبها. روحي هاتي علبه الكحك من الشاليه. لو رحت هتوه بقى مش عارفه ارجع. تتوه ايه دي؟ معاها باسبور دي ولا معاها بطاقه دي عشان انت جايبين لنا حد نحمله مسؤوليتنا ليه؟ انا مش سيبك من الكلام الفاضي ده. والله الرحله دي بقى كانت ناقصه كي حبيب قلب امه كي حبيبي، بس لولا بس ما رضيتش اكسر بخاطره. عايز يروح دهب مع صحابه، دهب؟ قاعد معاهم ما اعرفش كان ناقصنا بقى انه يجي معانا. الله يرحم ابوه. شفت اول شارعنا دي وانا عندي 30 سنه. المهم اطمنتي عليه يا موكي؟ طمنت طبعا، ده حبيب قلب ماما. ادي خلفه الولاد ما بنشوفش والله الشغل. الخروج مع الاصحاب احسن كتير من الخروج مع العيله. ادي اللي احنا بناخده. ليه يا ماما؟ ليه يا كل ده ماما؟ عشان الكحك. طبعا يعني قال لي مزاجي. بقول لك ماضي سند اذني عشان نيجي، والراجل صاحب الشاليه مديهولنا مش مدهون. انا مش فاهم في ايه. طب عايز اديله كليتي ولا اعمل ايه؟ انا مش فاهم. الدنيا حلوه ماشيه على كده الحمد لله. لا هي الاسعار غليت قوي قوي قوي. انا ما كنتش متصوره كده. انا كنت معتقده ان احنا هنقعد اسبوع 10 ايام مش يومين. حلوين يا ماما حلوين يا ماما. انت عايزه اعمل ايه؟ انت مش شايفه يا ماما؟ ايوه يا ماما اعمل ايه؟ طب بقول لك ايه يا نانا كوكو، هدي نفسك كده واديكي تاخدي حته بانيه ومكرونه قلم. بانيه ومكرونه. اولا انا مش بحب الاكل الاكل. غالي على البحر يا نانا كوكو. احنا عايزين نحوش كل قرش. موفرة. عايزين حبيبة نحوش قلبي. كل قرش. المصيف بقى غالي خالص. بتوفر لي. ناكل بانيه ومكرونه يعني قلم. نرجع بقى نخبز فريسكا في البيت وكده. انا عايز نشاط. انا مش بحب القلم. انا بحب الاسباجيتي. وبعدين مع الشاي ما انت خلصي بقى وحدقي وحلي وحدقي وحلي. ما هو معروفه في العيد بنعمل كده. ما احنا بنبقى صايمين بقى في رمضان كله. عايزين بقى اول ما يجي العيد وما نحدق هنش عليكي تعملي ترمس وحلبة. اهم معالم العريش 85. بتفكريها بذكريات هي مش. معلش يا ماما. الم اللي انت عملته ان انت نسيت الكحك اصلا في البيت. معلش قوم يا بنتي هاتي الكحك. تقول لك مش عارفه ارجع. تيجوا نلعب افلام عشان نكسر الجو الممل اللي احنا فيه ده والتنشنه دي. والله حلوة. نلعب افلام. ايه رايك يا كوكي؟ بتعرفي تلعبي افلام؟ هتقولي لي فيلم يا ماما؟ تعالي. لا ده سهل ان شاء الله. ركزوا معايا يا بنات. انتوا فرقتي. يلا يا كوكي. انا شاطره في اللعبه دي قوي يا كوكي والله. يلا. فيلم كلمتين في على دي اول كلمه في النص. يبقى دول 3 كلمات يا كواك. الهروب، التسلق، بيطلع مطلع، سلم. السلم والتعبان. يا ولد عليا قلت لك يا حبيبتي فريق اللي هيكسب. تعالي بقى يا كوكيه هديكي فيلم ان شاء الله مش هتعرفي بالراحه عليها. هنشوف. حاضر يا ماما حاضر يا ماما. يعني هنكسب. الكلمة الأولى أيوة وجه الكلمة الثانية مسدس، عصابة، ضرب نار، سلاح، داعش، سلاح، مستخبي، مقنع، حرامي، لص، سيب التايم. قاتل، اجرام. ماما الحمد لله عرفتها. لا بس لما يقوس منكم يعني. يلا زي بعض. انا ضعيفة في الافلام. انجليزي ليه يا ماما؟ يا ماما احنا على الله حكايتنا يا ماما. فيلم حبيبتي. قديم ولا جديد؟ قديم. كلمتين. الاولى هم بتكلم يا حبيبي عليا وعلى روقان. ايه هي؟ قبل ما هوم ألون. هي دي الفيلم اديها لها. عندي بقى ليكي فيلم باين ان كوكو. يلا تعالي ما نشوف بقى. يخسروا بقى ان شاء الله. فيلم 3 كلمات. اول واحد سيبك من دي. اوكي الاتنين مع بعض. دي فيها برضه. اول واحد لب، لوز، فستق، عنب. هتدوخني دي. مشبع امريكانيه. مانستر. حلو يا ماما. المانستر. حلو يا ماما. انا عارف ماما عايز تقول ايه. العفريت. طب ما تساعديها. الجوريلا. ساعديها صعب عليا. التعبان. دراجون. كينج كونج. عودة تنين مقنع. انت كنت مثله لها انت. اوكي تالت واحد طاجن بيغمس. ودن القطه.
يا انت تروحي تجيبي خرابي. الكحك، انت تروحي تجيبي الكحك. بالعربي يا ماما، بالعربي. ارجعي بنلعب للشاينا تاني. اوكي تشاينا هو في انا ما اعرف الصين. ايوه شكرا. الصين طيب. الصين الغمس حمص انت تطلعي على بابا السلوم. غنوج. لا انت تاخدي مواصله وتطلعي على السلوم دلوقتي. تشت قريبه كشك من هنا. كشك صح كشك صح. كشك ملوخية. حلو. تحبي الكشك حبيبتي؟ يا بتغمسوا شيخة ايه؟ حرام عليكي، الملوخية بتاعت بقالنا 30 يوم بناكله كده بناكله؟ كده. اهم حاجه في رمضان الكنافه. كنافه الشعر. انا يا انا أختي بقول يا تروح. مش ما أنا بنغمس قلت لك. المحشي. صح المحشي بنغمسه. يا صح حبيبتي. حبيبتي، برافو حبيبه بابا. ورق عنب. ورق عنب حلو برضو جميل. بنغمس ورق عنب يا موكوسه، وانا اقول بنتسمم في المطبخ ليه؟ ده عيش. انت مش عارفه. عيش صح. عيش ما الصين مستعمل- صح. فان دام. انا باكينام. هو انا واثقه في وانا نفسي. باكينام. يا شيخه حرام عليك، خلاص غلب حمارهم خسروا بقى، خلاص ده احنا داخلين في ساعه، عايزين خسروا معلش. أنا عايزة أعرف إيه؟ نتغدى خلاص عشان نتعشى. طيب فول يا مؤمنه. يا شيخه حرام عليكي. انت اللي جبتيها فول لنا، انت اللي الصين بليتينا بيها، العظيم. انت اللي بليتينا بيها. لا يلا نتغدى بقى البانيه بقى والمكرونه الاقلام اللي احنا عشان نشوف بعد كده هنتعشى ايه يا جماعه. نتعشى عايزين ايه ليه؟ احنا لسه بنتغدى. نتعشى، ما هو معروف. لازم نعرف افتح البتاعه دي بتتفتح ازاي؟ فين الاطباق يا بنتي؟ وجبتي الشاي عشان نحبس؟ طب واحنا هناكل اكله السمك امتى؟ انت ما وصيتش عليها. السمك ان شاء الله رابع يوم يا ماما. رابع يوم. رابع يوم يعني وتالت يوم فطير. هجيب لك بقى فطير يا ماما بالسكر يحنى على والنبي قلبك. يا كواب، لا يحنى على بالسكر قلبك واللبن. بقى بالهنا والشفا. وتاني يوم بكره الرنجه. والنهارده مكرونه وبانيه. حلو. ايه رايك؟ انا بحب عامل لكم جدول؟ كده ابقى شايفاه. عامل لكم جدول ما يخرش حبيبه بابا. عايزين نتعشى بيض مش بالبسطرمة. تحمروا بطاطس للبنت؟ بيض بالبسطرمه وجبنه رومي. عامل حساب. هنحمر بطاطس عشان بقالنا فين؟ شهر أنت ما بتقلب؟ كلناش. معلش يا ماما ما كان مع ده يا ماما. في سندوتشات. هاتي ايه هاتي سوسيس؟ ناكل، الواحد مفتقد اللقطه دي. شفتوا بقى؟ على فكره البحر بيجوع، انا كنت عامله أوي. حسابي. بحر بيجوع يا الشمس، ماما، احنا ما الشمس. اتحركناش من ساعه ما جينا. خدي يا حبيبتي، تاخدي ايه؟ انا هاخد سوسيس وحشني. ما اكلتوش ولا مره في امسكيها رمضان. يا حبيبتي، يلا نقنقي تاخدي كده على سوسيس البحر، زي البحر بابا؟ بيجوع. حبيبه بابا. ميرسي يا نانا، عشان ميرسي انا يا ماليش في حبيبتي، السندوتشات، ميرسي. انا بحب اغمس. طيب لطفا زغط البطة. Captain Boy.